كتير مننا بيسمع انا عندي غضروف او ديسك، بس الحقيقه اللي انا جاي اقولها لك النهارده ان مش كل الم في الرجل سوى غضروف. وعشان ما تقلقش، الغضروف ده مش مرض مفاجئ، هو بروز بيحصل ما بين الفقرات وبعضها. من ضمن الاعراض دي اللي بيسببها الم اسفل الظهر او الم تحت الركبه او تنميل او احساس بالشكشكه او البروده. كمان الم بيزداد مع القعده الطويله. وعشان تكون مطمن، عايز اقول لك ان في ناس بيكون عندها غضروف واضح خالص في الاشعه الرنين وما بيكونش عندها الاعراض دي. فالحل مش في الرنين. وفي معلومات مغلوطه بنسمعها من اللي حوالينا ان ممكن الديسك يتعالج مع فترات الراحه الطويله، او ان تشخيصه بيكون قائم فقط على الرنين، او ان هو بيجي بسبب ان انت شلت حاجه تقيله. لكن دي كلها خرافات خاليه تماما من الصحه. عمليه التشخيص بتتم عن طريق الفحص الكلينيكي السليم الاول، وبعد كده احنا بنتاكد منها من اشعه الرنين. لكن الرنين ما بيشخصش لوحده. وبالنسبه لطرق العلاج، مش بالراحه الطويله او ان انا اجيب تمارين من على النت او ان انا اروح لابو عصايه. والعلاج هي خطوة محسوبة، وقت مناسب عشان نرجع الوظيفة قبل ما نقلل الألم. وحابب أطمنك إن أغلب حالات الغضروف تتعالج علاج تحفظي من غير أي عمليات جراحية، بس لو اتفهم وتعالج صح. وسلام.